الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 8 من يونيو. يواصل الجيش الروسي عمليات التقدم في مدينة كوستانتينيفكا، في مدينة ليمن ومحيطها، وفي جبهة كوبيانسك. سنتحدث عن نسب السيطرة للوحدات الروسية في هذه المدن، إضافة إلى عمليات التقدم التي حصلت في سومي. تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو حتى النهاية، ورجاء أعتمد عليكم بشكل كبير لتعود القناة وتنتشر بكثافة. لو تمكن كل شخص من مساعدتي بمشاركة القناة ودعمها، لاستطعنا الاستمرار والانتشار بشكل أكبر وأوسع. لذلك نبدأ الآن من جبهة كوستانتينيفكا وننتهي بسومي، وعند انتهاء مشاهدته أتمنى مشاركة الفيديو وإبداء آرائكم. طبعا أرغب جدا في مشاهدتها. في منطقة كوستانتينيفكا ضمن مقاطعة دونيتسك، الوحدات الروسية العاملة في القسم الغربي من هذه المدينة، نتحدث هنا عن أفواج العاشر دبابات، الفوج 1465، فوج 1190 والفوج 77. كلها تعمل وحدات منها في هذا القطاع، وتواجه تشكيلات مختلفة من القوات الأوكرانية الموجودة بكثافة في هذه المدينة. الجيش الروسي سيطر على هذه المنطقة، منطقة الملعب الموجودة هنا أمامكم كما تلاحظون. هذا التقدم الروسي في هذه المنطقة هنا يعني كان في عدة اتجاهات. كان بعمق 660 مترا، بامتداد 960 مترا. على طول المنطقة الوحدات الروسية كانت تتحرك ضمن هذه المنطقة. حاليا الضغط الروسي كبير جدا باتجاه السيطرة على هذه الضاحية. القوات الروسية عم يبدو تحاول أن يكون لها موطئ قدم تتحرك به باتجاه المناطق هذه، إضافة إلى انتقالها من مبان إلى مبان أخرى في هذه المساحة. فيما لا تزال الوحدات الأخرى للقوات الأوكرانية الموجودة في هذه المنطقة وفي هذه المنطقة وفي الضاحية هنا، يعني في ثلاثة هنا قطاعات تعمل على التصدي لوحدات الجيش الروسي. دعوني أذكركم، هنا يفصل نهر، هذه دوما أشير إليها كي تعلموا أن هناك يتم استخدام أنواع مختلفة من الأسلحة بين الروس والأوكران، منها الدرونات ومنها أنواع أخرى مختلفة. نسبة السيطرة الروسية في مدينة كوستانتينيفكا بلغت حتى ساعات الصباح 45.51% من صباح 8 من يونيو. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه لمن، في المدينة تشهد المنطقة الشمالية هنا معركة قوية جدا بين الروس والأوكران. في هذه المنطقة استطاع الجيش الروسي التقدم نحو هذه المناطق. الضغط الروسي كان قد أدى إلى سيطرة القوات الروسية على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم 330 مترا، بامتداد 1.12 كيلومتر. الوحدات الروسية لم تتقدم فقط في هذه المنطقة. إن كنتم تلاحظون، المنطقة الرمادية توسعت في هذا الاتجاه. القوات الروسية ضغطت على طول المساحة الموجودة هنا، وتحاول قدر الإمكان أن يكون لها انتشار وتوغل أكثر. هناك أمران هامين يجب معرفتهما: الجيش الروسي لا يضغط فقط من هذه الجهة، بل العمليات مستمرة أيضا في الجهة الشرقية هنا، حيث المبادرة يعني بيد الجيش الروسي حاليا، ويقوم بشن هجمات كبيرة. وإلى الجنوب أكثر في هذه المنطقة في محيط المدينة، تمكنت القوات الروسية من السيطرة على هذه المساحة الإضافية على طول أحد المداخل الموجودة في محيط ليمن. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 890 مترا، بامتداد 1.65 كيلومتر. دعوني أشرح ما الذي يحصل. الاشتباكات كما قلنا لا تزال قوية في هذا القسم الموجود هنا، منطقة رمادية، وهذا القسم الأوكران يحاولون قدر الإمكان الاستعداد لمعارك داخل المدينة، ويحاولون يعني قدر الإمكان الاستعداد لسيناريوهات مقبلة. ما هي؟ هناك معركة كبيرة تجري أيضا على المنطقة الموجودة هنا، منطقة المحطة الحرجية الموجودة في هذا الاتجاه. الروس يحاولون التقدم إليها والسيطرة عليها والدخول باتجاه الضاحية الموجودة هنا. الأوكران على ما يبدو مستعدين لهذا الاحتمال، حتى أنهم يعني يبدو مستعدين لاحتمال أن تصبح هذه المنطقة بيد القوات الروسية. لذلك يعملون على الاستعداد على طول خط السكك الحديدية الموجود هنا، ويحاولون
انشق نوع من الخط الدفاعي في هذه المنطقة وعلى طول هذه المنطقة لمنع الجيش الروسي من الحصول على المزيد أو التوغل كما حصل في هذه الجهة الموجودة هنا. لذلك يعني علينا مراقبة الوضع. البعض يعني سيسأل كم يسيطر الجيش الروسي على لمن. الجيش الروسي يسيطر على 16.5% من حتى ساعات صباح 8 من يونيو من مساحة المدينة. طبعا هناك مناطق رمادية وبالتالي النسبة المتبقية ليست سيطرة أوكرانية بشكل كامل. إذا أحبائي 16.5% هي نسبة السيطرة الروسية في مدينة يمن، فيما تستمر المواجهات في كافة نقاط الاشتباك خاصة في محيط ستاري كارافان. هنا في هذه المنطقة الوحدات الروسية تضغط بشكل كبير، واليوم مع ساعات الصباح توسعت المنطقة الرمادية حيث الجيش الروسي يعني يضغط بشكل كبير نحو هذه الجهة من ستاري كارافان في هذه المنطقة، ويحاول قطع الطريق الموجود هنا، هذا الخط الموجود على كامل هذه المساحة، وتدور مقاوم معارك بين الطرفين. أما على صعيد العمليات في جبهة كوبيانسك وسومي فما الذي يحصل؟ تابعوا معي أحبائي. هنا القوات الروسية دخلت من الجزء الشرقي من كوبيانسك بعد السيطرة عليه إلى كوبيانسك فيزلوفي. هذه البلدة طبعا رسمتها بناء على اقتراح من حضرتكم، وهنا أشدد دوما على تقديم اقتراحاتكم آراءكم. إن كان بإمكاني فعل الأمر سأفعله بكل محبة، ولكن قد يحتاج وقتا. لدي يعني تقنيات محدودة بين يدي نظرا يعني القناة تعلمون كيف هو وضعه، وبالتالي هذه هي المنطقة هنا. الجيش الروسي بدأ عملية اختراق لكوبيانسك بيزلوفي من الجهة الشمالية، وقد سيطر على مجموعة من المنازل، عشرات المنازل في هذا القسم الموجود هنا. هذا التقدم كان بعمق 660 مترا بامتداد الكيلومتر. الوحدات الروسية فرضت سيطرتها. العمليات لا تزال مستمرة. المعركة باتجاه كوبيانسك فيزلوفي بدأت، والوحدات الروسية كما تلاحظون كانت قد بدأت معركة منذ فترة طويلة في هذا الاتجاه ودخلت هذا القسم من كوبيانسك فيزلوفي، ولكن المعركة في الجهة الشمالية كانت قد بدأت بعد أن سيطر الجيش الروسي مساء أمس على هذه المنطقة في كوبيانسك. أما فيما يتعلق بالمنطقة هنا فالوحدات الروسية أيضا أحرزت تقدما إضافيا مسيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. وصلت القوات الروسية بهذا التقدم، يمكن قول تقدم بعمق 1.16 كيلومتر بامتداد أقل من كيلومتر ونصف، ووصلت إلى طول هذا الطريق هنا. ربطت المناطق ببعضها البعض، تحاول التحرك عبر منطقة الغابات، وتحاول الضغط بشكل أكبر وفعال أكثر باتجاه بودولي. يعني المعركة اليوم هي كما تلاحظون على الحدود بين شرق كوبيانسك وبودولي في هذه الجهة. العمليات في المنطقة. أما فيما يتعلق بالعمليات بجبهة سومي فالوحدات الروسية في هذا الاتجاه كانت قد واصلت عمليات التقدم مسيطرة على منطقة إضافية في محيط ملكوشكيفكا. هنا سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية كان قد بلغ 1.15 كيلومتر بامتداد 1.71 كيلومترا. القوات الروسية أمنت المنطقة المحيطة هنا، وكما تلاحظون تواصل العمل على الضغط أكثر باتجاه البلدات الموجودة في هذا القطاع ككل، فيما لا تزال المحاولات مستمرة لتوسيع السيطرة في محيط ميروبيليا. لكن في نفس الوقت القوات الأوكرانية تضغط في هذه المنطقة وتحاول قدر الإمكان اختراقها في رياسني بعد أن كان قد أحرزت اختراقا في وقت سابق واستعادت السيطرة على هذه المنطقة. أحبائي المعركة مستمرة. أتمنى أن يكون دعمكم للقناة دوما مستمر بكافة الأشكال بكافة الطرق. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء.